اسمع. يا ترى يا حبيبي، بلاتي نحيد واحد السيد، نحيد له سميتو، نحيد له ستيلو، نصيفطو كما صيفطات هذيك نوريه. يلا سير. نسمعوا. الغرامة. ونحن نتابع ردود الفعل إزاء قرارات محكمة العدل الأوروبية. أن نسمع أصوات دول أعضاء في هذه الهيئة تحاول إقناعنا. شكون انتم باش يقنعوك؟ شكون انتم؟ من أنتم؟ من أنتم حتى يحاول الألماني أو الفرنسي أو الإسباني أو البلجيكي أو هولندي الذي يفترض أن يتحدث في علاقة له بينه وبين دولة أخرى اسمها المغرب؟ من أنتم؟ من أنتم؟ من أنتم؟ هادي واحد. جوج، كمل وغادي نعاود نرجع شوية بشوية. سير. بأن الصفقات التجارية تعلو ولا يعلى عليها. هو علاش كتبكي؟ علاش كتبكي وأنت غبي عبيط لا تعرف في هذه السن المتقدمة وبعد هذه التجربة التي تدعي أنها تجربة، يعني تجربة طويلة عريضة في المجال السياسي والدبلوماسي، مازال ما عارفش بأن التجارة هي كلشي في هذا الزمر ديال هذا الكوكب. ها؟ ما عارفش بأن الحبة هي اللي حاكمة الكوكب، ما عارفش هذه القضية هذه أنت. على من دابا؟ على من كتضحك؟ على من؟ على من كتضحكوا؟ على من؟ الكوكب حكمته الحبة والمصالح التجارية والاقتصادية. داك الشيء علاش حشاوها لك العام الفايت؟ لا، هذه 3 سنين. سمروا لك العقود، صيفطوا لك ميلوني مولات الشعورات، وقعتي ليها على العقود الآجلة نتاع الغاز، ضمنوا فصول الشتاء ديالهم ورجعوا للمعقول ورجعوا للبلاد اللي غيخدموا معاها. هادشي ما كنتيش عارفو، هادشي برنوس عرفو، قالها لك هاد العام، قلت لكم العام الفايت، قلت لكم في الفيسبوك هادي عامين 3 سنين. يا ودي هاد القضية هادي ديال فرنسا ولا ديال الطليان ولا ديال دول أخرى مع عطيطيف، قبل ذلك قبل عطيطيف مع عمامرة ومع تبون، فيها استغلال لواحد الظرفية على الجزائري أن تتقن استغلالها. ما استغليتوهاش، ما استغليتوهاش لا سياسيا لا اقتصاديا. ودابا واحد العام المشكل نتاع الروس مع الاوكران غيتحل، غيترجع الامور الغاز والبترول للطبيعة نتاعتو، وغدور هاك وهاك، غتلقى راسك ما درتي حتى حلوة. سير السياسي عطيطيف. حين يتعلق الامر بالصحراء الغربية وكل هذه الاختلاقات والبدع القانونية يتم التبرير لها بالعلاقة الاستراتيجية مع المملكة المغربية. ضراتك العلاقة الاستراتيجية، ضراتك عطيطيفة. أنا عرفتها ضراتك، لأن لو كان ما ضراتكش ما تخرجش تهضر. أنا ما نكذبش عليكم، أنا كنقول لكم بصدق، ملي سمعت داكشي نتاع ألمانيا كتقول ونحن كنا متمسكون بالعلاقة الاستراتيجية، قالتها فرنسا، قلت هادو داك الصواب، فهمت؟ الهضرة ديال لغة الخشب الدبلوماسية، الصواب، فهمت؟ ما تسحبليش القضية فعلا واعرة. النقطة الثانية اللي استعجبت ليها هي أن هاد الدول هذه سارعت للخروج بالبلاغات والبيانات ديالها، فهمتي؟ قبل ما يتعصب بوريطه. خويا حسام الله يحفظك الحبيب، خافوا يتعصب بوريطه، خافوا، فهمتي؟ وقع العصب هنا في المغرب، فهمتي ولا؟ والله الا فرفاره طيارة ديال فرنسا تمتم، ديال اسبانيا، ديال كذا، المانيا تعطلات. المانيا هي اللي تعطلات البارح، النمسا والبارح 19 دولة، 19 دولة خرجات ببلاغات وبيانات. دابا كاين جوج حاجات، يا اما خرجت من ذاتها راسها، يا اما خرجت بناء على طلب من المغرب، وبالتالي داكشي اللي كنتو تعتقدون على انه غادي يكون شر صار خيرا ومثبتا بالطبع. يعني حتى اللي كان حشمان او اللي كان باقي على الحياد اضطر يخرج. شتي اللعبة السي عطيطيف، شتي اللعب الكبير هو كيف تحول ما قد يعتقد البعض انها نقطة ضعف الى قوة. هنا كاين اللعب ديال الدبلوماسية ديال هاد الدولة هادي الشريفة، هاد البلاد السعيدة. والله الا كنهضر معكم اخوتي بدون زعما مبالغه ولا كذا، هاد الدولة هادي زمتكم دومير. حنا كنتكلموا على عطيطيف كيبكي، هو كيقول لي دومير. دابا تخيل معايا المبردع دابا كيتسحب له دابا كذا، وا المبردع وعطاف وزير الخارجية نتاعكم كيبكي لان 19 دولة اوروبية راها مع المغرب ومتمسكه بالخدمة الاقتصادية والتجاريه مع المغرب. والبارح سميتو بوريطه زاد اكد، قال لك والله ما دار اتفاقية وما فيها المغرب كامل. بغيتي نديرو معاك اتفاقية الفلاحة، غنعطيو لوالديك التشين من بركان، وغنعطيوك مطيشه نتاع اكادير، وغنعطيوك الدلاح نتاع العيون. ما تقوليش انا لا بغيت الدلاح نتاع اصيلة ولا نتاع العرايش، غنعطيو لامك الدلاح نتاع العيون. بغيتي دير اتفاقية نتاع الحوت، غنعطيوك السردين نتاع الجبهة، ونعطيوك البولبو نتاع اكادير، ونعطيو لك سميتو سميت هذاك ديال الداخلة. وبالعاني، لان كانت ممكن تدوز غير هكا، ممكن. لا دابا بالعاني، دابا مع سبق الاصرار والتعصب، فهمتي؟ اخوتي داك الحوت راك عارف بكثرة الخير، حمدناك يا ربي وشكرناك والله الا شي اسماء الا شي تعرفوا شي ما تعرفوش، شحال قدك تعرف؟ واش سحالك بحال شي وحدين يلاه كيعرفوا السردين والشرد. اخرها كنديروا تحدي مع داك خانا اللي عنده داك الخبيزات كيدير فيها داك اش كيقولوا له، اش كيتسمى بوزروك، كيعرفوا بوزروك هما. هذا بوزروك، ها بوزروك زعما ما هضرناش على langouste، هضرنا على العجب، les moules، le homard، ازايز، هذا اسم امازيغي، الكوربين في الداخلة، الكوربين. يلا الاخوان نعاودوا نكملوا نسمعوا لهاد خونا سير. وبالمصالح القائمة مع هذا البلد. المصالح القائمة مع هذا البلد. عرفتي علاش السي عطاف دابا راك تبكي؟ لان ما كاينش، شوف الفرق بين المغرب والجزائر، غنشرحها لك عطاف ونشرحها حتى للمبردعين ونشرحها للجزائريين اللي عاديين. المغرب ملي كيحط واحد العدد نتاع الامتيازات كمقابل واحد العدد نتاع مصالح يتضارب فيها السياسي والاقتصادي والتجاري وداكشي مع الدول الاخرى، وكيرهنها بهذا المعطى السياسي الجيوسياسي الاصيل ديال الوحدة الترابيه، حتى الا كنا فيها كنخسروا فيها مثلا، كنخسروا مثلا الثمن باش غتبيع الحوت كيكون شوية اقل، لامر يهمنا كمغاربه، لامر يهم هذا الوطن والوحدة الترابيه نتاع هذا الوطن، ومن جهة اخرى عندنا ربح، عندنا الفوسفات في ذاك المنطقة، عندنا الحوت في ذاك المنطقة، عندنا واحد العدد تاع الحاجات ديال المنطقة كيستافدوا من هذوك الناس وكنستافدوا منها حنا كمغاربه كاملين. السؤال هو انت في الجزائر، انت في الجزائر هذوك المصالح اللي كترهنها للبراني من اجل ماذا؟ ماشي من اجل الجزائر. هذا هو الفرق بين المغربي والجزائري، هو انك انت. ورهن كاع داك المستقبل ديال داك الشعب الجزائري في اليد نتاع البوليزاريو، في اليد نتاع شي وحدين عايشين الوهم داخل الوهم من اجل الوهم. ودابا كتكلم على المصالح. ملي وقعتوا على الغاز، ملي وقعتوا على الغاز لايطاليا باقل من 70% من الثمن ديالو في السوق، من اجل من؟ جاوب السؤال المجتهد وقول ما وقعناش ب 33 دولار، قول انكم ما وقعتوش الغاز لاوروبا لاسبانيا لايطاليا ب 33 دولار. شحال الثمن ديالو؟ 92. شحال كان هذا؟ نتوما كتبيعوه بالثلث. واش دخلك؟ انا كنوريك الحمار، كنوريك الحمار بان داك الشيء دار ضد في المغرب باش ايطاليا ما تعلنش كما علنات فرنسا واسبانيا اعلان صريح ديال الدعم ديالها المخطط المغربي. هذا الشيء كامل باش داك جورجيا ميلوني غتبقى ساكته. ماشي دابا تجي معاكم وغتبقى ساكته. شريتو الحياد نتاع ايطاليا ب 70% من الارزاق نتاع الشعب نتاعكم. شتي الفرق، شتي الفرق بين الدولة والدولة عطيطيط. هذا دابا حياد، لان دابا جورجيا ميلوني بحال واخده حياد، بحال مازال ما هضراتش، بحال كتقول لهم انا هذا الموضوع هذا كتلوح داك الامم المتحدة غير باش تقول لك الهضرة. سمحتوا في الثمن الحقيقي ب 70%. وشوف شحال ديال الملايين ديال البرامل اللي كيمشيو لايطاليا، الكالونات باش كتبيعوا في داك القوادس ديالكم. سير السي عبد. وبالاطماع المتعاظمه في افتراس خيرات وثروات الصحراء الغربية. بقاو فيك صحراوه دابا اللي في العيون وفي الداخلة، ها يشريوك انت يشريوك. والسؤال هو داك الجنوب ديالكم انتوما ديال الجزائر، الخيرات ديال تيمياوين وتنزاواتين وبرج باجي مختار وتمرست وادرار، سير. في حين اننا نتحدث عن دول نصبت نفسها حارسة لمبادئ دولة الحق والقانون. إيه تقدر تقول لا، نصبت نفسها بلا ريت. واه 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 دابا عاد بانت لك نصبت، ونصبت نفسها. 5 ديال الدول عندهم الفيتو، تقدر تتململ معاهم. هذا هو الارض، هذا هو الكوكب نتاع الارض. ايش غدير مع الميريكان؟ تقدر تهضر مع الميريكان، تقدر تهضر مع روسيا، تقدر تهضر مع فرنسا، تقدر تهضر مع الانجليز، تقدر تهضر مع الشينوا، ما تقدرش. واش كيحكموا بالديمقراطية؟ لا. هادي قلنا شحال هادي ما كاين لا ديمقراطية لا حقوق الانسان لا حتى وزه. كاين اللي قوي كيطحن الضعيف وكيدير القواعد ديال داك. دابا داروا القواعد، اما تلعب معاهم وتقوي راسك حتى انت، اما غتبقى تبكي كما كتبكي انت. كاين عندك جوج حلول عطيتيف، اما تلعب وتحمل وتخدم وتدمر وتفانتي كما كيقولوا وجاده، تفانتي كنقولوا قاسم تخنسد، تخنسد يديتها حتى تقبض معاهم شي عضه في الخبزة، ولا غتبقى تبكي كما كتبكي دابا. ايوا بكي. بأشد التمسك بالشرعية الدولية، وزعمت أنها من ألد المدافعين عن حقوق الإنسان في كل مكان وزمان. الغرابة. المهم أنا كنتوقع، لأني أعرف أن الجزائر شواكر، وأن التبون واعر، وأن شنقريحة ما غيرضاش، وأن عطاف حتى هو. كنتوقع أنهم غيديروا عقوبات على الاتحاد الأوروبي.